صباح الخير، أنا جوردن رامزي. اليوم راح نعلمكم كيف نسلق الشمندر مع كلودات. يلا تعال نبلش. بدنا 2 كيلو شمندر. بنغسل الشمندر منيح، بنقص راسه وكعبه بالسكين. بنحطهم بالبريستو. كلودات اللي ما فينا نحط الشمندر بالطنجرة بدل أو بريستو، لأنه الشمندر كتير قاسي ما بيستوي بالطنجرة، بياخد وقت كتير. مشان هيك بنسلقه الشمندر بالبريستو. بنحط ماي قميتون على نار متوسطة نسلقون لمدة نصف ساعة. كلودات كيف نعرف قد بدأ وقت الشمندر بالبريستو؟ إذا الحبة صغيرة بدهم نص ساعة، أكبر شوي بدهم نص ساعة. إذا حبتهم كبيرة أكبر من وسط بدهم 3/4 ساعة. من بعد النص ساعة خلصوا الشمندر. ألف ساعتين بنشيله وبنحطهم بجار إزاز وبنتركهم طيبة. شكرا أصدقائي، ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب لايك فيديو وتعملوا شير وكومنت. بشوفكم بفيديو تاني. إذا الله رد باي باي.